لا لم نخلق عبثا حاشانا، بل لنعمرها دنيانا، لنمهد دربا كي يأتي جيل يستكمل ما كان. لا لا لن تسكن هماتنا ما دامت فينا غايتنا أن نحيا في الكون كراما. إحسان يتلو الإحسان، لم نخلق عبثا حاشانا. سلام الزينة تاع فاتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير يا ربي. جيتكم وعاودت وليت لكم بمشروع جديد يا البنات، كيما بديت لكم في قناتي وصفات وروتينات فاتي ديزاد. نشكركم كثيرا على التعاليق الجميلة واللايكات، والله فرحتوني من أعماق قلبي. لا علينا يا بنات، نبداو بسم الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الفتاح. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، أنت تجعل الحزن إن شئت سهل يا أرحم الراحمين، اللهم آمين. البنات أي حاجة تبداوها، عندك اختبار، عندك مسابقة، عندك مشروع راح تبدايه، كل حاجة ابداي بالأذكار وابداي بالدعاء، ربي سبحانه يسهل لك أموراتك عن تجربة أختي العزيزة. إذا بلا ما نطول عليكم البنات، اليوم جبت لكم مشروع قنبلة، والله ما نخبي على خياتي، مشروع اللي راه كما يقولوا يتمشى بزاف. شكون تقول لي في التعاليق، يلا اللي راهي على المباشر تشوف في الفيديو تاعي، تقول لي وشنو هما المشاريع اللي ناجحين كما يقولوا، اللي راهم tendance هاد الايامات واللي راهم يمشيو بزاف. شاركونا في التعاليق تاعكم كي تعم الفائده، ويعطيكم الصحه وبارك الله فيكم. اذا نولي لكم، قلنا المشروع اللي راه tendance بزاف. شوفوا يا البنات، هاد المره كتبت لكم برك افكار وراح نناقشهم معاكم كما يقولوا. اذا قلنا مش هو اللي هو مشروع بيع الاكسسوارات. البنات كي نقول لكم بيع الاكسسوارات كما يقولوا، نبازيو beaucoup plus على les modèles اللي راهم tendance. Voilà les accessoires كيما وريت لكم في الفيديوهات تاوعي السابقين، كيما اللي راني دايره انا تاني نفس المشروع، حبيت نشعل بها، حبيت نشارككم التجربه تاعي، ولعل وعسى كيما يقولوا وحده فيكم ولا كيما يقولوا ولا بزاف منكم، علاش لا لا، يسترزقوا من خلال هاد كيما يقولوا هاد الفيديو والتجربه تاعي البسيطه. وانا والله يا خياتي واحد ما ورالي، واحد ما كيما يقولوا، واحد ما نفعني، واحد نكذب على خياتي، والله الرزق من عند الله سبحانه وتعالى. قلت لكم البنات المره اللي فاتت استرزقوا وتكلوا على ربي، هذا ما كان. تكلي على روحك، ما تكلي على حتى واحد، تكلي على ربي سبحانه و fonce. فهمتي البنات؟ فهمتوني البنات؟ اذا نقول لكم باللي هذا المشروع تاع الاكسسوارات بزاف راه يمشي البنات، راه يمشي بزاف بزاف، لانه كيما يقولوا، كيما على بالكم باللي اسعار الذهب راهي ما راهيش في المتناول، وراهي كيما يقولوا في ال plafond. راه صح هاد الايامات راه يحبط، بصح والله مازالوا طالعه كيما يقولوا 3 ملايين، 3 ملايين كيما نقولوا حنايا الغرام، impossible وحده فينا كيما نقولوا تقدر تشري هاد الايامات، غير اللي عندهم ربي يبارك لهم ان شاء الله، وربي يرزق كل واحد فينا كيما نقولوا، كل وحده فينا ان شاء الله يرزقها بما تتمنى. كيما قلت لكم يا البنات، خاتم صغير تاع يجي فيه كيما نقولوا كيما هذا اللي لبساتو، هذا ماشي ذهب acier البنات، هذا برك يكون فيه 2 غرام يجيكم كاش 6 ملايين. Voilà donc يا البنات، دوكا في العراس وكامل وساير اليامات بزاف نساو بزاف البنات كيما يقولوا يحبوا هكا للزينه كيما نقولوا حنايا، يلبسوا هكا que ce soit الخواتم ولا les bracelets ولا كيما يقولوا les gourmettes ولا السناسل. والله كاين موديلات يهبلوا يا البنات، هاكو دخلوا لقناتي وشوفوا les موديلات اللي حطيتهم لكم اللي راني نبيع فيهم انا تاني. Voilà البنات بلا ما نطول عليكم، اذا قلت لكم في الموديلات لازم تخيروا، خيروا يا البنات اللي راهم tendance، كيما الموناكو، كيما تيفاني، كيما الميسيكا. فهمتوا البنات؟ روحوا لقناتي تعرفوا كامل على les modèles اللي راني حاطتهم، وتقدروا تخدموا يا البنات. شوفوا تقدروا تخدموا في الخفيف. كي شوفوا نتوما المبتدئات بداو لي بالخفيف، ما تروحوليش للثقيل تاع العراسي والمسايس وخيط الروح وكامل، لا لا البنات ابداو غير بالخفيف. وشنو ننصحكم نصيحة عن تجربة، ما تخدموش اي ماركة، فهمتوني البنات؟ ما تخدموش اي ماركة باش ما تحصلوش مع les clients تاعكم، كيما نقولوا حنايا يبداو يشتكوا لكم ويقولوا لكم voilà هاي حالة، هاي هادي، هاي هادي. انت باش تربحي la confiance تاع انا عن تجربه راني ننصح خياتي، لانه كيما نقولوا قعدت في هاد الفخ، وكيما نقولوا جبت واحد les modèles عجبني، كيما نقولوا حنايا الرخص تاعهم d'après le budget اللي كان عندي في الاول وكامل. donc بديت كيما نقولوا بصوالح هكذايا، كيما نقولوا ماشي مغرافيين، وماشي كيما نقولوا كيما نقولوا ماشي acier وماشي XD، voilà. بديت بهم وكيما نقولوا ماشي صراو لي مشاكل، لكن كيما نقولوا ما نحبش وحده تجي تقول لي voilà هاي حاله هذيك الصالحة، ولا كيما نقولوا ولا راهي كيما نقولوا كدا ولا كدا، voilà. باش ما تطيحوش يا البنات في هذا المشكل هذايا، اخدموا. دوكا انا نقول لكم منين تجيبوا السلعة يا البنات، منين تجيبوا السلعة. شوفوا البنات، تقدروا تشريو على les revendeurs d'après les prix، نتوما دورو، ماشي تروحوا تشريو برك على طيحوا على ريسانكم تشريو صوالح كيما نقولوا غاليين ومن بعدك ما فيهمش الفايدة، ما تقدريش تعاودي البيع، تعاودي بحاجة قليله يا ربي 5000 10000 كيما نقولوا maximum 20000، ما راحش تخرجي فيها، ما ترجعي ni راس المال ni الفايدة، فهمتي؟ donc كيما نقولوا يا البنات ابداو كيما نقولوا بداو مع les grossistes. les grossistes نقولوا زعما يبداو هما ب500,000، لا قدرتي عندك مدخول كيما يقولوا بداي مع les grossistes. كاين les grossistes تاع البرج تاع العلمه كيما قلت لكم المرة اللي فات، كاين تاني تاع وهران يا البنات، l'acier تاع وهران بزاف شباب، l'acier وال XD بزاف شباب تاع وهران. انا كيما نقولوا تعاملت معاهم والله العظيم عندهم الصوالح ما شاء الله مقرافيين و confiance، وش نحكي لكم. ونحيي من هذا المنبر كل الولايات دون استثناء كما يقولوا، voilà البنات. donc قلنا تقدري تعاملي كامل مع الفئات، مع جميع الفئات، que ce soit البنات كيما يقولوا البنات دوكا يلبسوهم البنات تاع ال lycée، يلبسوهم البنات تاع الجامعات، يلبسوهم في الدار، يلبسوهم في العراس، فهمتي؟ زعما الفئات هادو كامل تقدري تعاملي معاهم الا كنتي كيما يقولوا. دوكا نقول لكم يا البنات كيفاش تحصلوا على الاموال باش تبداو هذا المشروع ديالكم. اذا كنتي ماكثه بالبيت متزوجة والمصروف في يدك، هاكي بلا ما نقول لك، ما عادش نقول لك سرقي لراجلك وكيما يقولوا ربي يعافينا، لكن من داك كيما يقولوا هاي يفضل شوية في المصروف وكذا، ديري شحيحة من داك 100,000، من داك كيما يقولوا 50,000، من داك حتى طمي الشحيحه تاعك وبداي projet تاعك، خير ما تروحي تدوري عليهم. كي تسحقي كيما يقولوا تسحقي sucre glacé تروحي تشري منه، تسحقي الزبدة تروحي تشري منه، فهمتي؟ اي حاجة تسحقي البيض تروحي تولي لهذيك الشحيحه المغبونه تعاودي تدوري عليها. لا لا خياتي، لا لا، كلكم كيما يقولوا شحيحة خلاص كي تفوتي تحطي فيها ما تزيدش تروحي تلاحي ليها. وشوفوا الفيديو اللي حطيته لكم على الادخار، راني حاطه فيديو في قناتي على الادخار، فهمتوا البنات؟ راني جايتكم كي الرافال، روحوا باش ما يجيش الفيديو طويل وننفعكم اكثر. بصح ما تنساوليش هذاك ال like خياتي العزاز باش تعم الفائدة كما يقولوا، ضغطوا على الزر هذاك المشاركة كما يقولوا باش يلحقكم كل جديد. اذا قلت لكم يا البنات الا كنتي متزوجة راني قلت لك كيفاه، ولا كنتي خدامه ربي يعينك كما يقولوا ويرزقكم ان شاء الله كامل كامل البنات، ان شاء الله ربي يرزقكم من حيث لا تحتسبنا ومن حيث تحتسبنا. واذا كنتي ماكثه بالبيت وغير متزوجة اكيد انه عندك منحه البطالة. منحه البطالة يا اختي ديري 200,000 ودوريها دوريها وشري شوية les accessoires، والله العظيم غير تلقاي كيفاش كيما يقولوا تسيري اموراتك. انتي جربي ما خسرتي والو، انا نعطيكم هاد المشاريع جربوا جربوا، خرجت عليك كيما قلت لكم المرة اللي فاتت، ما خرجتش عليك بدلي. راني حنحط لكم كاع المشاريع اللي تقدروا تخدموهم، ديروا لي برك متابعه وخاطيكم الشغل. donc الا قلت لكم الا كنتي طالبه تاني، اذا كنتي طالبه عندك la bourse تاعك اشري منها وعندك تسويق. اذا كنتي طالبه عندك وين تسوقي اختي العزيزة، سوقي كيما يقولوا داخل الحرم الجامعي. شوفي ماشي حرام، ماشي حرام انك تسترزقي، حرام انك تسرقي ولا كيما يقولوا ولا ديري. المنكر ولا، فهمتي اختي؟ بصح انك تسترزقي وتبيعي بالحلال تاعك براس مالك حلالك، والله يا اختي غير ربي يعينك كيما نقولوا حنا. من بعد نعطيكم spécialement للطالبات واش كامل تقدروا، السلعة اللي تقدروا تجيبوها وتبيعوها، فهمتوا البنات؟ كيما قلت لكم كيما من قبل ما قلت لكم باللي ديروا شحيحة، ديروا شحيحة كيما نقولوا، منها اللي تقدروا تبداو ال projet هذا تاعكم، فهمتوا البنات؟ فيما يخص هذا كما نقولوا هذا المشروع هذا واش جبت لكم خياتي العزاز، كما نقولوا ديروا like وتابعوا، راح نجيب لكم كما نقولوا مشاريع واحد اخرين كما نقولوا في القريب ان شاء الله. كما نقولوا تابعوني وديروا like واشتراك، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. إنجازك يبدأ من فكرة.